المنظر يخبل. هذا المكان قبل كم يوم صادوا بيه صيد مو طبيعي سمك. هسه نزل مايه. انه الصفحة الثانية كذلك. مكان يخبل، بس هذا كله داخل السياج الامني، يعني ممنوع اي شخص يدخل هنا يصيد، يعني او ما عنده تصريح امني من الحكومة. مكانات كلش حلوة وعلي يتمنونها الصيادة مني، بس للأسف ما يقدرون يدخلون. وبعد ما نوصيكم اللي يشوف فيديو خلينا لايك ويشترك بالقناة ولا تقصرون.